السلام عليكم. اليوم ان شاء الله غادي جينا عند واحد الصديق انس اللي déjà انا متبع عنده الحجامه. اليوم غادي يعطينا معلومات على الحجامة ان شاء الله الرحمن الرحيم. déjà درت عند الحصه، اليوم هو غادي ان شاء الله يشرح لنا التعريف تاع الحجامه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الإخوان، أخوات، لاباس عليكم؟ بخير؟ إن شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. أول حاجة هو شكرا للسي عبد العالي بعدا على هذا المحتوى اللي كيدير الخير. مرحبا. وإن شاء الله راه عندك واحد الأجر كبير إن شاء هذا الله. واجب. إن شاء الله خير. وبالنسبة للحجامة، الفوائد ديال الحجامة عديدة، وخاصة بالنسبة للرياضيين، أنها في الأساس أنها كتحيد الحمض اللاكتيك. الحمض اللاكتيك هو اللي كيتفرز أثناء المجهود البدني اللي كيكون قوي، كيتفرز هذاك الحمض اللي كيجعل كيأثر على العضلات سلبا، كيجعل الارهاق في البدن، يعني الجسد ما كيعطيش. ان شاء الله بهذه الحجامة هذا الحمض اللاكتيك كيخرج. ملي كيخرج هذا الحمض اللاكتيك، العضلة كترتاح، كيزيد التدفق ديال الاكسجين للعضله، كتولي عندك القوة العضليه، كتخرج التسممات عاوتاني بحال كريات الدم الهارمه المتشوهه والاخلاط الدمويه، بحال السموم، بحال المعادن الثقيلة السامه، بحال الزئبق، بحال الالومنيوم. يعني الحجامة سبحان الله العظيم فوائدها كثيره، ونختصرها بان الحبيب المصطفى عليه الصلاة والسلام اوصانا بالحجامه، والملائكة قالت لمحمد عليه الصلاة والسلام: يا محمد، اوصي امتك بالحجامه. اللي بغى يتواصل مع الصديق انس، غادي نحط لكم النمرة ديالو، سميتوها هي، غادي نكتبها انا هنا، غادي نكتبها، ولكن ها هي غادي تبان هنا مقلوبه، ولكن غادي نكتبها لكم، نحطها لكم هنا. ومرحبا بكم عند الصديق انس، راه بالتجريب، انا راه déjà جيت عنده شحال من مرة وراه هو اللي تيشرف على سميتو، انت اللي كدير لي الحجامة وكتعطيني زعما صراحة حسيت بالفرق، كاين فرق كبير الحمد لله. مرحبا. هذاك الشيء علاش انا قلت نبارطاجي مع المشاهدين هذا السيد هذا. هذا راه ماشي اشهاري، باش تعرفوا هذا السيد راه صديق ديالي وعرفت شنو تنقول، يعني ماشي جيت سميتو، هذا الشيء اللي كاين. واخر كلمة لك اخ انس، شي كلمه؟ الكلمة. نصيحة ولا شي حاجه؟ نصيحه، انا كنوصي يعني الناس كاملين، لا الرياضيين ولا الناس العاديين. الناس الرياضيين خصهم ضروري يديروا الحجامه، يعني بعد او قبل الرياضه. يعني الا كان الانسان عنده مثلا شي ماراطون ولا شي حاجه، يعني في اي رياضه، قبل ما يمشي تقريبا بواحد الاسبوع ان شاء الله يدير واحد الحصة ديال الحجامة والمساج باش الذات ديالو كتخفاف وكتخلص مع دوك الحمض اللاكتيك والتصلبات، وكتولي عنده قوة عضلية باش في الرياضة كيعطي. وحنا دابا شفنا يعني اللعابه عالميين دابا international كيخدموا الحجامه، وهادو راه اوروبيين. وعاد نحن المسلمين راه خصنا ضروري صراحة. واجب علينا، وعاد الناس اللي ما كيديروش كاع الرياضة حتى هما ضروري واجب عليهم خصهم يديروا الحجامة ان شاء الله. الحمد لله، ان شاء الله. باش يبقى الانسان، يعني الوقاية خير من العلاج. ان شاء الله يكون خير، وتحياتي لك وشكرا. مرحبا. اسمح لي. مرحبا، هذا واجب. تحياتي لكم والسلام عليكم.